للهلال، تمريرة سريعة لخالد القطام، خطيرة الهلال، القطام مر، الهلال يحاول تلعب، جول جول للهلال. الله عليك الله عليك يا خالد القطام، خالد القطام كلاكيت ثاني مرة بعد الهدف في الدور الأول، يعود بهدف في الدور الثاني ويتقدم لكتيبة الزعيم. الهلال الزعيم يتقدم بهدف خالد القطام، هدف جميل ورائع، مبدع مبدع خالد القطام، لاعب ما شاء الله تبارك الله ممتاز. خالد القطام مر مرور جميل جدا، لعب الكرة بكل هدوء في مرمى فريق نادي الاتحاد. تعلن الهدف الأول للهلال، شوف الإعادة والتمريرة من يوسف عطلة، شوف المرور الجميل والهادئ، شوف التسديدة، شوف الكرة ما بين أقدام حارس المرمى في موسم 2008 إلى 22. محاولة الآن للهلال، حسين القحطاني مر، البقعاوي، خطر الهلال، جول ثاني للهلال، هدف ثاني للهلال. الزعيم يتقدم على العميد بهدف ثاني. الله عليك يا الهلال، الله عليك يا الهلال، كرة هلالية جميلة جدا، استخلاص الكرة من حسين القحطاني، محور ارتكاز الهلال والتألق من البقعاوي اللي سجل الهدف الخامس له. وسط فرحة من الجهاز الفني والإداري وجماهير فريق نادي الهلال. حلوة حلوة الكرة الماضية، حلوة الكرة الماضية، والأحلى من هذا اللاعب، الأحلى من هذا اللاعب حسين القحطاني. حسين للهلال، الجمعان يمر، محاولة هلالية، تمريرة سريعة لفهد غازي، خطيرة الهلال، فهد مر، البقعاوي، جول، هدف ثالث للهلال، هدف ثالث لكتيبة الزعيم. الهلال يجلد الزعيم، يجلد العميد بالهدف الثالث، هدف ثالث هلالي. الهلال في 3 أهداف يتقدم على الاتحاد عن طريق البقعاوي اللي الآن أصبح لديه 6 أهداف، هدافا لفريق أولمبي الهلال. وسط فرحة للاعبي فريق نادي الهلال والمدرب السيبيري، شوف الإعادة، ضرب دفاع الاتحاد للمرة الثانية، والتمريرة من فهد غازي الظهير الأيسر للبقعاوي لهدف ثالث للهلال. وعطالله يوسف، عطالله يمر الكرة للجمعان، الجمعان يا سلام، مرور عبد العزيز، كوبرا، ولد كوبرا عبد العزيز محيسن الجمعان، هدف وفرحة، شوف الفرحة، شوف شوف الفرحة لسيبيريا وللجهاز الفني والإداري. عبد العزيز الجمعان الكوبرا الصغير ابن محيسن الجمعان مر مرور جميل ووضع الهدف الرابع. 4 أهداف هلالية، 4، والزعيم ما أروعه، الهلال برباعية في مرمى الاتحاد حتى الآن. شوف الإعادة، شوف عبد العزيز، يا سلام على المرور، يا سلام على المرور الجمعان، والكرة القحطاني لاعب اللي قدم مباراة جميلة في وسط الهلال. حسين القحطاني وعلي العامري، القحطاني، جول خامس للهلال، الهلال بالخمسة